ما تتخيلوش الألم اللي أنا فيه دلوقتي. كمية ألم يا جماعة فظيعة، كمية ألم فظيعة بجد بجد بجد. يمكن هو اليوم ده اللي أنا رايحة أكشف فيه. أنا قلت أطلع كده أهو بدري شوية، أكنس عند الطيور تحتيهم وأتصرف كده وأعمل معاهم أي حاجة، بحيث إن أنا لما أبقى في المشوار ولا كده وبكشف أبقى نفسيتي مرتاحة. كل التفاصيل إن شاء الله وكل الكلام هتسمعوه في الفيديو بإذن الله. ادخلوا معايا الفيديو بقى، ما تنسوش اللايك وما تنسوش الاشتراك في القناة. بحبكم في الله، بحبكم جدا جدا، وبشكر كل واحدة اتصلت بكلمتني قالت لي اي حاجة بشكرها والله. وادخلوا معايا الفيديو واعرفوا التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أغلى وأحسن أخوات في الدنيا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. يا رب تكونوا بخير وسعادة يا رب العمر كله. قلت اعمل معاكم الروتين ده طبعا يا جماعه. اليوم ده اللي انا رايحه اكشف فيه، اللي انا حاجزه فيه عند الدكتور ورايحه اكشف. انا ما بخرجش من البيت الا وانا عامله كل حاجه في البيت الحمد لله، وسايبه البيت نظيف مفيش اي حاجه. وطبعا قلت ايه، الطيور دي كانت عندي في الثلاجه، ده كربات في الفريزر. ده كربات طلعته كده بحيث ان انا لو جه معايا ضيوف او جات لي ناس، طبعا اهلي كلهم عارفين ان انا رايحه اكشف اكيد كلهم هيجوا. طلعت ده كربات كده غسلته. وطلعت 3 فراخ اهو من الفريزر، طبعا دول مغسولين ويعني ومحطوط لهم خل وبقوا زي الفل. بس قلت هشطف كده واحطهم يعني ايه يتصفوا. وهعمل بقى نشوف الروتين النهارده اللي انا هعمله ده روتين بسيط. انا بحب يا جماعه ان انا قبل ما اطلع من البيت كل حاجه تبقى جاهزه وكل حاجه نظيفه، بحيث ان انا اول ما ادخل البيت اجهز كل حاجه، وكل حاجه ايه ما اتعبش فيها يعني. هنقفل بقى كده. لا اله الا الله، الصينيه وقعت معايا، اسفه. طبعا انا غسلت يا جماعه كميه الطيور دي كلها كده زي ما انتم شايفين، وهحطها بقى في مصفى واسيبهم يصفوا طبعا بقى اللي يعني ايه، بحيث ان انا امشي من البيت ما يكونش فيه اي حاجه بقى عايزه تتعمل، بحيث ان الاولاد يسووا على طول او اتصل بهم يعملوا اكل لكذا نفر وكده. المهم يا جماعه طبعا ايه، طبعا كان عندي محشي في الثلاجه راقد. انا مش عايزه دعواتكم، بس انا مش عايزه دعواتكم معايا. طبعا دول برضه الصلصه انا ببقى عاملاهم يا جماعه، ببقى مفرزه برضه الصلصه في الفريزر، ما بعملهاش، بعمل كميه يعني. ممكن يبقى الحله اللي زي دي كده صلصه كتيره، واجي احطها في اكياس واطلع بقى تبع الوجبه اللي انا هعملها. عشان عندي محشي تاني في الفريزر، قلت اطلع بس كيس بسيط كده اهو واكمل على المحشي اللي راقد عندي. مش عارفه الصينيه دي اخبارها ايه، كل ما امسكها تقع. طبعا عندي شويه فلفل اهو دي. الكوسه دي انا هطبخها اعملها طبيخ لان ولادي بيحبوا الطبيخ. والباشمهندس جاي طبعا النهارده، عارف ان انا محدش جاي، انا هعمل بقى الحاجات دي كلها. وهطلع طبعا يا جماعه اوكل الطيور معاكم برضو. هنطلع ناكل الطيور ونتكلم شويه، لان سبحان الله يعني زي ما قلت لكم انا بحب اعمل كل حاجه وانضف كل حاجه واوضب كل حاجه قبل ما امشي، بحيث زي ما انتم عارفين كل حاجه تبقى جاهزه. قلت بقى افطر الطيور، افطرهم بقى قبل ما امشي طبعا. وبما ان برضو اجازات كده والاولاد يعني موجودين، اكيد برضو هيطلعوا لهم مثلا طقه ولا طقتين لحد ما اجي وكده. لان طبعا المشوار بيبقى عارفين ان انا قايله لهم يعملوا حاجه مثلا في البيت هم بيعملوها، ما بيتاخروش. انما ممكن اكون رايحه مشوار قريب ولا حاجه، فما بقول لهمش يعملوا حاجه. بس لان زي ما قلت لكم يعني انا يمكن مش مدخله اولادي برضو في حكايه الطيور، في حكايه الحاجات اللي كده، فانا مش مدخلاهم فيها قوي يعني. هفطرهم بقى. طبعا فتحت برضو على الحمام، هدخل ادخل بقى لان في حمام راقد، هدخل له برضو الاكل واحطه له. وبجد يا جماعه صراحه ربنا انا مش عارفه ايه المغص ده وايه التعب ده. الحمد لله على كل حال، وانا والله العظيم ربنا هو اللي عالم. انا راضيه باي حاجه يدهاني ربنا، وانا واثقه وعارفه ان مفيش اي حاجه، وعارفه الحمد لله ان انتوا دعواتكم ليا يعني اكيد، لان يعني ربنا اللي وعدنا ان الدعاء بيغير القدر والاستغفار بيغير القدر. وانا الحمد لله يعني معتكفه على الاستغفار الايام دي، وبحمد ربنا وبشكره. لان ربنا ما بيديناش الا الحاجه الحلوه. ولو ابتلينا برضو باي مرض ولا باي حاجه، والله يا جماعه اكيد اكيد مليون في الميه ده امتحان من عند ربنا، واحنا صابرين واحنا يعني الحمد لله.
هو انا بس ربنا بس يستر، وانا بس في حاجه شاكه فيها، بس الحمد لله يعني ايه. هي دي اللي بتكون يعني ممكن تكون صعبه عليا شويه الحاجه دي. ربنا هو الستار، وربنا يعني ما بيجيبش حاجه وحشه للانسان، الحمد لله والشكر لله. طبعا يعني والله العظيم يا جماعه الحمد لله والشكر لله، انا بحمد ربنا على حب الناس، وبحمد ربنا على ناس كتيره قوي حتى ما كانتش مشتركه عندي وجايه بتسالني على صحتي. طب قولي لنا انت فين؟ طبعا انا زي ما قلت لكم بقى، انا هروح عند الدكتور وكل حاجه ان شاء الله، لان انا مش هقدر اصور بقى وانا طالعه ولا داخله ولا رايحه، لا. جوزي والله من النوعيات اللي لا بيحب القنوات ولا بيحب، وانا يمكن اي فيديو بصوره معاكم عند الدكتور والله ما يعرف عنه شيء ولا يعرف اي حاجه. وهو اللي عارفه دلوقتي ان انا قافله القناه مش بشتغل عليها، لانه هو من الناس المحافظه قوي، والناس بقى اللي لهم ايه، اللي لهم دماغ لوحدهم، اللي لهم روتين لوحدهم، لازم ايه محدش يطلع عنه، لهم نظام في حياتهم. الناس من الناس يعني الحمد لله هو ده سبب نجاحه يعني. بحمد ربنا وبشكر فضله. وننزل بقى طبعا يعني هنزل برضه اعمل للاولاد، انا مش ضامنه ظروفي، هكمل برضه هكمل لهم حتى لو اتاخرت، يبقى هم غداهم اللي هم يتغدوا جاهز. لو جت ناس كده وكده هقول لهم زودوا كده والكلام ده ان شاء الله باذن الله. طبعا يا جماعه انا جهزت الخلطه اهي. بس والله صراحه عشان هو الوقت بدري انا دورت على خضره عند اي حد ما لقيتش. فانا هسيب الرز كده مش هحشي ولا هعمل حاجه. حطيت بقى كده ذكر بط، وحطيت فرخه لغدا يعني، لغدا بقى في البيت، يا الله اعلم بقى اللي هيحصل ايه. طبعا هاخد بكل بقى الفراخ دي احطها في الفريزر، وهنشوف ان شاء الله يعني طلعت تتسوى النهارده، طلعت ما طلعتش خلاص اللي هنا معمول يكفي. وبسألكم بقى الدعاء. طبعا يا جماعه انا واقفه اهو منتظره جنب العربيه لحد ما ابو سما يطلع بقى وندور العربيه ونتكل على الله. طبعا الشمس علت والدنيا يعني بسم الله ما شاء الله. الجو بقى حلو قوي. شويه كده بقى جوز دقايق كده ولا حاجه لحد ما نشوف دقيقتين كده ولا حاجه، هناخدها جوله كده عند الزرع بالمره واكلمكم شويه. انا مش عاوزه الا اني يا جماعه الدعاء، اسالكم الدعاء بالله عليكم، بس لان الحاجه دي بتبقى عامله زي الامتحان. الحمد لله وانا راضيه باي حاجه وراضيه بقضاء ربنا والحمد لله. شايفين الشجره دي يا جماعه؟ شايفين الشجره دي من كتر التحمل عليها ومن كتر ما شاء الله ما شاء الله الثمر اللي عليها نزلت جامد، شايفين اهو نزلت جامد يعني، لان هي ما شاء الله ما شاء الله محمله جامد قوي، محمله برتقال لسه صغير جامد قوي. فهي نازله بقى اهو. طبعا دي شجره برضه ليمون، ودي شجره ليمون، وما شاء الله ابتدى بقى الموز اهو، ابتدى الموز بسم الله ما شاء الله ينفخ كده. بس يا جماعه الظاهر انه جه سمع صوته. يلا ان شاء الله اشوفكم بقى في فيديوهات تانية، واسالكم بقى الدعاء، وطبعا كل حاجه هتبقى قدامكم، كل كلمه هتبقى قدامكم، واقول لكم على كل حاجه، واشوفكم بقى في فيديوهات تانية حبايب قلبي. وانتظروا ان شاء الله اما نقول بقى ونشوف نتيجه بقى التحاليل والكشف وكده، اقول لكم على كل حاجه باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. توحشوني.